ليه الناس بتفضل تتعلم الإنجليزي سنين طويلة وبرضه في النهاية مش بتعرف تتكلم ولا حتى تفهم الأفلام؟ ليه بتعرف تكتب جملة لكن بتتلخبط لما تيجي تتكلم؟ السر هنا في الطريقة اللي بتتعلم بيها. شخص بدأ كمغني أوبرا وبحكم شغله كان لازم يتعلم لغات كتير، جرب طرق كتير، حفظ، ترجمة، كورسات، بس في النهاية فشل. لكنه بدأ يدور في حاجات تاني كتير لها علاقة باللغة زي الذاكرة، الأصوات، والنطق، واخترع نظام جديد في تعلم اللغة هنستعرضه مع بعض في النقط اللي جاية. رقم واحد، ليه بننسى بسرعة؟ وانت صغير كنت بتحفظ الكلمات بالترجمة العربي. dog يعني كلب، apple يعني تفاح. أكيد عمرك ما شفت طفل أجنبي بيحفظ بنفس الطريقة دي. الأطفال بيربطوا الكلمة بالصورة مش بالترجمة. لازم نبدأ نفكر باللغة مش نترجم جوه دماغنا. مثال، ما تقولش تفاحة يعني apple، شوف صورة التفاحة وقول apple. زي مثلا الطفل الصغير لما بيشوف أمه بيقول ماما، يعني بيربط صورة أمه بكلمة ماما. رقم اتنين، النطق هو الأساس. أول حاجة لازم تبدأ بيها هي النطق، علشان لما تسمع الكلمة تقدر تفهمها ولما تقولها تتفهم. لازم ندرب ودننا على الأصوات حتى قبل ما نحفظ الكلمات. مثلا كلمة زي 30، في ناس بتقول عليها 30 وناس بتقول عليها 30 بالسين، وفي ناس مش بتعرف تنطقها خالص. اسمع نطق الكلمة من متحدث أصلي للغة وكرر وراه. رقم 3، درب ودن أي طفل. الطفل أول ما بيتولد أول حاجة بيعملها إن هو يسمع طول اليوم، بيسمع ويميز الأصوات، ودي أول خطوة للفهم والكلام. لازم تسمع كلمات كتير متشابهة علشان تعرف الفرق بينهم. كلمة زي شيب وكلمة زي شيب، هنا الفرق في الصوت مش في المعنى. لازم تسمع الاتنين كتير وتحاول تفرق بينهم. رقم 4، اربط الكلمة بتجربتك الشخصية. لو الكلمة بعيدة عن حياتك هتتنسي، لكن لو ليها علاقة بيومك هتثبت. رقم 5، ما تضيعش وقتك في حفظ كلمات ملهاش لازمة. في 300 كلمة بنستخدمهم يوميا وفي آلاف الكلمات مش بنستخدمها خالص، فابدأ بالأقرب ليك: البيت، الأكل، المواصلات، والشغل. مثلا اكتب يومك من أول ما تصحى لحد ما تنام بالعربي وحاول تترجمه بعد كده بالإنجليش. مثلا جمل زي I wake up at 6، I have my breakfast، I go to work، I have lunch at 2. احفظ الكلمات دي وغير التفاصيل على قد ما تقدر. رقم 6، اتعلم القاعدة من الجملة مش من القاعدة نفسها. مثلا المضارع البسيط، بدل ما تقعد تحفظ القاعدة نفسها، فاعل زائد فعل بنضيف له اس زائد باقي الجملة، احفظ جملة في المضارع البسيط زي مثلا جملة He plays football every Friday. كده انت فهمت القاعدة وطبقتها في نفس الوقت. رقم 7، المراجعة. كلنا بننسى لكن بنفتكر لما نراجع في الوقت الصح باستخدام طرق مفيدة زي spaced repetition. رقم 8، اتكلم مع نفسك. اقعد مع نفسك 3 دقايق واتكلم بالإنجليش عن انت عملت ايه في يومك، حسيت بايه، رحت فين. حتى لو أخطائك كتير، مع التكرار هتلاقي نفسك بتتكلم بطلاقة. لو حسيت إن الكلام ده فرق معاك متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة.